عاملين check out من الاوتيل، رايحين ان شاء الله على كازابلانكا. بس لوين حذركم؟ على المطار. رايحين على المطار ان شاء الله، فرجيكم الطريق هيك مقاطع من مقتطفات من الطريق. بلشنا على الطريق السريع. هلا هون عم بين جبال، جبال صغيرة يعني. سريع هون على الطريق. هون بالمحطة فيها مطعم، فحبيت صور لكم طواجن كيف بيسووها، يعني نفس السوق يعني، بس هون هيك في كمية أكبر. شايفين طواجن؟ كل هذا الصوت طواجن. يمكن هون عندنا إزاز مش مبينين، بس هون طواجن كلها على الفحم. قلب الصحراء هون هلا قدام حتبين معكم مزرعة خضراء. شايفين كيف؟ شايفين بلشت التضاريس تتغير، التربة تتغير، صار في شوية شجر. شايفين بلشنا هون منطقة المزارع والخضار. كل ما بنقرب على البحر أكثر كل ما بتختلف التضاريس. شوفوا الأراضي كلها هيك تربة حمراء بالجو. نحن شكلنا صرنا قريبين من مطار كازابلانكا. وصلنا على المطار، مطار محمد الخامس. هيك صرنا بمنطقة ال check in. عجبني هذا التمثال، اسمه حصان الفانتازيا بفارس، الفنان النحات صاحبي. شوفوا الشغل حلو. تطول الدقن يطول البال. البارحة بعت لي همام link، قال لي احجز، لقيت لك تذكرة على تونس. طبعا انا شو فاتح اللابتوب ويلا عبي تك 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 ومشيت، بس كان اهم شيء عندي اطلع على الوزن. طلعت الرحلة الصبح الساعة 7، ونحن هلا الساعة 1، ما عاد في رحلات. ترى قائد العمليات السياحية شو راحت راحت.